يا رسول الله يا نور الهدى، يا حبيب الله يا خير الورى. جاء ربيع الأول فاستبشرت قلوبنا بالمصطفى وتنورت. يا محمد يا نبي الرحمة، يا شفيع الخلق، يا بدر الهدى. ذكرك في قلبي سكينة، وحبك للروح أجمل نعمة. صلى عليك الله يا نور العين، وعلى آلك والصحب أجمعين. يا ربي بلغنا مدينة أحمد، وارزقنا حبه إلى يوم الممات. مدينة طه في القلب منيتنا، وزيارة المصطفى بنيتنا. يا رسول الله خذ بقلبي نحو الهدى، واجعل رجائي في ربي. اللهم صل وسلم دائما على نبينا محمد أبدا. يا رسول الله يا حبا وهدى، في ذكرك الأرواح تحيا وتهتدي. ربيع الأول في قلوبنا، ذكر وصلاة ومحبة لنبينا.